150 170 درهم 150 درهم ولا 220 درهم 250 درهم، كاين متوفر. ولكن اللي ما كاينش متوفر شنو هو كيفاش انني غادي ننظم راسي في داك السوق تتباعش في الجميع وهي تتدينا وتتعاود تجي تبدل. فهمتوا؟ لهذا كاين المشكل ديال التصوير، كاين المشكل ديال نحاول ندير العمل. هاد الامكانيات كامل اللي كانت تعطات في الفرصه راه كان ممكن تقوم. بجهة بني من الخنيفرة نظمت اليوم لقاء جهويا لفائدة مسؤولات بالمنظمة حول دور النساء في التنمية الجهوية. علاش هذا الموضوع؟ لأن تنعتبر على أن النساء أساس هذه التنمية، وأنه ما يمكن لناش نتحدثوا على رفاه في الحياة داخل الجهات دون أن نعطي للنساء حقوقهن الاقتصادية والاجتماعية. هذه الحقوق الاقتصادية والاجتماعية هي المعيار اللي يمكن من خلاله أننا نقول هل هناك تنمية داخل الجهات أم لا. بالتالي تنعتبر على أنه اليوم محتاجين لتدابير قانونية وتدابير اقتصادية واجتماعية تتأهل النساء في الجهات على أنهم يكونوا مساهمات ومستفيدات من التنمية في هذه الجهات، خلافا البرامج. ما تندويش على البرامج اللي كاينه على المستوى الوطني المرتبطه بفرصه اللي عندنا لها ملاحظات كبيره، واللي تنعتبروه برنامج ما كانش منصف للنساء وورط العديد من النساء في مشاريع ماشي مدره للدخل بل مدره للمشاكل، وماشي برنامج اوراش اللي تنعتبروه على انه ما حلش لينا المشكل ديال البطاله، بالعكس هو واحد البرنامج اللي ما فيش الديمومه والاستمراريه ديال التشغيل. حنا تنقولوا على انه مساهمه النساء في التنميه على المستوى الجهوي تيبدا من خلق فرص شغل حقيقيه لهاد النساء وثابته وقاره، ويبدا ايضا من الاخذ بعين الاعتبار الوضعيات النساء اللي هما في وضعيات اعاقه، وضعيات النساء الراعيات للاعاقه، على اساس انه يتمنح لهم واحد تمييز ايجابي لصالح تمييز ايجابي تيساعدهم على القيام بادوارهم المجتمعيه المنوطه بهم. وهذا التمييز الايجابي يمكن ان يحقق لهم الاستقرار المعيشي والاستقرار في العيش والرفاه في العيش. الاساسيه اللي حضرت لا حول موقع النساء في سؤال التنميه الجهويه في هذه الجهه ديالنا. هذا كيندرج في اطار الديناميه نتاع منظمه نساء الاتحاديات في تواصلها المباشر مع النساء في محاوله تقصيها لمختلف اهتمامات النساء، تطلعات النساء، الاختلالات ربما اللي كتعوق مسار تطورهم واسهامهم في التنميه. هاد الندوة الأولى اللي ساهم في تأطيرها من مداخل متعددة الأخ الزبدي، الأخ علي البصراوي والأخت حنان ريحات الكاتبة الوطنية للمنظمة، كان الهدف منها ومخرجاتها هو محاولة رسم معالم كيفية نظر المرأة في تموقعها في التنمية الجهوية بجهة بني ملا الخنفرة وهذه الاختلالات اللي كاينة فيها، وتصور ديال الاتحاد الاشتراكي كيف نريد للمرأة أن تتطور في هذه الجهة. من بعد منها كاينة فقرة ثانية متعلقة بمجموعة ديال الشهادات لنساء اتحاديات عبروا واحد المسار وتمكنوا من أنهم يأسسوا تجربة خاصة بهم، كنعتبروها أنها تجارب رائدة. هو هذه الندوة اللي مشتغله دابا، ومن بعد منها تكون واحد الورشه داخليه تنظيميه في اطار التنظيم الحزبي الداخلي. الهدف منها دائما هو تسليط الضوء على المشروع المجتمعي للاتحاد الاشتراكي ونظرته مجموعه من الامور وفي صلبها القضيه النسائيه.